السلام عليكم، كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اذا من خلال هذا الفيديو غادي نديرو تتمه ديال التصحيح ديال المباراة اللي كنا درنا فيها الجزء الاول والجزء الثاني. هذا هو الجزء الاخير، وكنذكركم بالشعبة ديال مساعد في العلاج. دونك وصلنا لا كيسيون 25 الا بقيتو عقلتو غنبداو بها. Quel autre nom d'antan au globule blanc؟ يعني شنو هو الاسم الاخر اللي كنعطيوه لي globule blanc، يعني الكريات البيضاء. كيف ما كنعرفوا الدم كيتكون من مجموعه ديال المكونات اللي فيها لي globule blanc، لي بلاكيت، لي globule rouge، بلازما الى اخره. غادي نشوفوهم بالضبط، وكل واحد غادي نحاولوا نشوفوا الاسم الاخر اللي كنسميوه باش هكا يغيروا لكم السؤال بطريقه اخرى تعرفوا تجاوبوا بجميع الطرق. اذا واش هما عفوا لوكوسيت، يعني هاد الكريات البيضاء واش كنسميوهم كذلك اللوكوسيت، ولا لي بلاكيت، ولا تريغليسيريد، ولا الايماسي؟ دونك الجواب هو لوكوسيت. ماشي ندير لكم عليه. فوالا لوكوسيت. لي بلاكيت هما واحد المكون من المكونات ديال الدم كيكونوا في الدم تا هما، دونك ماشي هما لي غلوبول بلون، هما حاجه اخرى. تريغليسيريد شنو هو واحد الدهون، نوع من ليبيد، يعني الدهنيات، وكيكون المصدر ديالها حيواني. يعني ملي كتاكل هذاك الزبده، كتاكل اي حاجه مصدر ديالها حيواني، فكتعطينا هاد التريغليسيريد، واحد الماده اساسيه حتى هي كتكون عندنا. ولي ماسي هي هما الاسم الاخر اللي كنعطيوه، ماشي لي غلوبول بلون، كنعطيوه لي غلوبول روج، كريات الدم الحمراء، هما لي زي ماسي. دونك غادي نحاول نشوفوا المكونات ديال الدم كاملين. Donc le sang contient plasma. هيا اللي كتمثل لنا البورسونتاج ديالها 55% في التوتال ديال الدم. وعندنا لي غلوبول بلون اللي قلنا الاسم ديالها عقلوا عليها، هما لوكوسيت اللي جاوبنا عليها في السؤال اللي قبل في لا كيسيون 25. وعندنا لي بلاكيت الاسم ديالها هما لي ترومبوسيت، قولوا عليها هذا حتى هي يقدروا يعطيوها لكم. دونك قلنا لي غلوبول بلون هما اللوكوسيت، لي بلاكيت هما ترومبوسيت، و لي غلوبول روج هما اللي سبق قلناهم قبيله، هما الكريات الدم الحمراء كنسميوهم ايماسي. كنتمنى تكون الامور واضحه. دونك هادو حاولوا تقيدوهم عندكم شي بلاصه هكذا باش تبقاو تراجعوا فيهم. ندوزو لا كيسيون 26. que transporte le sang؟ nutriments, l'oxygène, les déchets ou l'eau. دونك شنو الدور ديال هنا الدم؟ شنو كينقل لينا؟ واش كينقل لينا يعني نوتريمون، يعني كينقل لينا بحال مثلا ملي كنهضروا على نوتريمون بحال مثلا السكريات، الاملاح المعدنيه، الفيتامينات، يعني كاع دوك المواد القيت اللي كنمتصوهم عن طريق الاكل اللي كنتناولوه كيتسموا لي نوتريمون. واش كينقل لينا الاكسجين؟ واش كينقل لينا لي ديشي، يعني النفايات ديال اللي كيتخلصوا منها الاعضاء ديالنا. ملي كنتكلموا هنا على لي ديشي بحال كاينين غازات بحال الغاز ديال ثاني اكسيد الكربون CO2، حتى هو داخل في لي ديشي. السموم، اي حاجه كتجينا من العالم الخارجي فرا خاصنا كنتخلصوا بها عن طريق مجموعه من الاعضاء. بحال ملي كنتكلموا على CO2 فمني كينطرحوه في الزفير تخلصوا منه عن طريق الرئه اللي كنخرجوه عبر عمليه الزفير. دونك كيف ما كتعرفوا ان الدم لو سون عنده واحد مجموعه من الادوار، هو واحد الحاجه اساسيه للحياه، الاستمرار في الحياه، يعني حاجه مهمه في الذات ديالنا كامله، لانه السبب تو سامبلومون حيت كيلعب بزاف الادوار اللي هي اساسيه وما نقدروش نعيشوا بلا بها، من بينهم التنفس. يعني الدم كيلعب دور التنفس، كينقل لينا الاكسجين ملي كندخلوه من لا ريسبيراسيون، كندخلو الاكسجين كيديه، هو اللي كيديه لجميع الاعضاء باش كنتنفس، و ابري كيخرج ثاني اكسيد الكربون CO2 اللي كيمشي عبر ماذا؟ عبر الرئه وكيخرج في عمليات الزفير.
دونك هنا غادي نجاوبو بالاكسجين حتى هو كينقلوا الدم. غنبداو باول حاجه اللي هي الاكسجين. ثاني حاجه قلنا من بين الادوار اللي كيلعبها الدم فهو كيدخل كذلك في لا نوتريسيون، يعني في التغذيه، فهو كينقل لنا مجموعه من لي نوتريمون، بحال ملي كنهضروا على لي سيل مينيرو يعني الاملاح المعدنيه، ملي كنتكلموا كذلك على السكريات، الفيتامينات الى اخره، يعني مجموعه كينقل هذه المجموعه كامله. شكون هو اللي كينقلهم لنا؟ هو الدم اللي كينقلها لجميع الاعضاء اللي عندنا في الذات. ملي كنتكلموا على لي ديشي، سبق لينا شرحنا لي ديشي بحال السموم، بحال سي او 2 فوالا سي او 2، فكذلك الدم هو المسؤول على النقل ديال هادشي كامل، وكذلك حتى الهرمونات فكينقلهم لينا الدم. دونك الماء لا، الماء ما كينقلوش الدم. اذا الاجوبه هي A B C. La question 27. Quels sont les principaux éléments du sang؟ شنو هما المكونات الرئيسيه اللي من بين هاد الاختيارات هي ديال الدم؟ دونك عندنا كيف ما كنعرفوا سبق لنا نشرناه المكونات الدم شفناهم. كاينين لي غلوبول بلون، قلنا هما اللي كنسميوهم كذلك عندهم واحد الاسم اخر، هما لي لوكوسيت. لي غلوبول روج دونك عطيناهم حتى هو قلنا كاين عندهم واحد الاسم اخر نديروا ليه تذكير، هو ايماسي. لو ليكيد سينوفيال، شنو هو لو ليكيد سينوفيال؟ بعدا ما كيدخلش هو في المكونات ديال الدم، هو واحد الماده لزجه كتكون لينا غير في المفاصل فقط. عقلوا عليها في المفاصل. شنو الدور ديالها؟ كدير لنا لوبريفيكاسيون. كيفاش غنقول لكم، يعني هي اللي كتخلينا انه كنتحركوا بسهوله، وبحال كتزيت لينا هذوك المناطق ديال المفاصل، حيت كنحتاجوا واحد الماده اللي خاصها تكون لزجه. ديك اللزوجه ديالها هي اللي كتخلي الانسان انه كيتحرك بطلاقه. ولا ما كانتش راه كيولي الانسان كيحس بالالام فاش كيدير الحركه، يعني دوك المفاصل كيوليو العظومه كيتحكوا. دونك باش ما كيتحكوش لنا هذوك العظومه كيكون هذا لو ليكيد سينوفيال. راه نفس البرانسيپ عند البيبان وعند بزاف د الحوايج اللي عندنا في الحياه اليوميه. يعني الا ما زيدتيش هذاك الباب البلاصه منين كيدور الباب فوالا منين كيدور، راه حتى هو كتولي كتسمع كيدير واحد الصوت وكيولي واحد الاحتكاكات. دونك حنا باش كنتفاداو هذاك الاحتكاكات كنديروا الزيت. هادشي اللي عندنا حتى حنا في الذات ديالنا، فدوك باش نتفاداو الاحتكاكات في المفاصل كيكون عندنا هاد لو ليكيد سينوفيال. دونك العقل على هاد لو ليكيد سينوفيال راه ما داخلش في لي زيليمون ديال دو سون. نمشيو لي بلاكيت. لي بلاكيت كذلك حتى هما داخلين كيف ما كتعرفوا في لي زيليمون du sang. Donc عندنا la réponse A ou B et D. Question 28. D'où vient la couleur du sang؟ donc هذاك اللون ديال الدم اللي كتعرفوا احمر اللي هو غامق منين كيجينا؟ واش des hormones ولا de l'hémoglobine, de la fibrine, de la sérotonine؟ دونك الجواب هو دو ليموغلوبين. حنا كيف ما كنعرفوا اللون ديال الدم كيجينا بالضبط من الكريات الدم الحمراء لي غلوبول روج، ومن بين المكونات الرئيسيه اللي كيكونوا في لي غلوبول روج هما هادو ليموغلوبين. داكوغ دونك هادو بالضبط اللي كيكونوا عندنا في الكريات الدم الحمراء اللي مسؤولين على لا كولور دو سون. Quel est le nom courant de la maladie influenza؟ دونك شنو هو الاسم المعروف بالانفلونزا اللي كنقولوها حنا بزاف؟ واش لانجين؟ لانجين هي الذبحه الصدريه. غريب دونك حنا هذا راه اغلبيتكم غتعرفوا. دونك حنا عارفين لا غريب هي كنسميوها كنقولوها جينيرالمون لا مالادي انفلونزا، ولا ميغرين ولا فيرتيج. دونك راه جاوبنا لا سي لا غريب. دونك لا فيرتيج هي ملي كتشد الواحد الدوره بحال الدوخه عفوا، كيحس الانسان راسو كيدور عليه. لا ميغرين هي داك الالم الحاده اللي كتكون في الراس، يعني بحال كنقولها حنا بالدارجه الشقيقه. دونك هي هذه لا ميغرين. Parmi ces 4 aliments, lesquels apportant des protéines animales؟ يعني من بين هاد الأغذية اللي عندنا شنو هما اللي كتعطينا بروتينات
حيوانية. باش نجاوبوا على هذا السؤال فهي جواب راه بطريقة سهلة جدا. كنشوفوا الغذاء اللي تعطانا واش عنده مصدر حيواني ولا مصدر نباتي. الا كان هذاك الغذاء عنده مصدر نباتي فاكيد غادي يعطينا بروتينات نباتية. اما الا كان عنده مصدر حيواني يعني الاصل ديال هذاك الاكل جاينا من مصدر حيواني فاكيد غيعطينا بروتينات حيوانية. نبداو لو فروماج. كيف ما كتعرفوا لو فروماج الاصل ديالو هو مصدر عندنا حيواني. دونك من هنا كيجينا لو فروماج. دونك عندو غيعطينا دي بروتيين انيمال. دونك لو ري الروز كيف ما كتعرفوا الاصل ديالو فهو نباتي دونك ما غاديش يعطينا بروتيين انيمال. دونك لو ري لا. لا فيوند وي. دونك حتى لا فيوند فهي غتعطينا بروتينات حيوانيه لان فاللحم راه عنده مصدر حيواني كيف ما كتعرفوا. لا بوم عندها مصدر نباتي دونك ما غتعطيناش بروتينات حيوانيه. دونك كاينين اغذيه فيها بروتينات حيوانيه مصدر حيواني. بروتينات نباتيه كنعرفوها انها مصدر نباتي. Dans quel aliment on ne trouve-t-on pas de vitamines. دونك شكون هما الاغذيه اللي ما كنلقاوش فيها الفيتامينات؟ واش لو بواسون يعني السمك بالعكس السمك فيه بزاف الفيتامينات مصدر العديد ديال الفيتامينات. لي ليغوم الخضر حتى هي فيها مجموعه من الفيتامينات يعني غنيه بالفيتامينات. لي بواسون غازوز دونك المشروبات الغازيه فهي معروفه ما فيهاش لي فيتامين. دونك الجواب هو سي. لي بات حتى هما فيهم عندها مجموعه من الفيتامينات. دونك الجواب هو سي. Question 32. Quelles sont les 3 règles d'or d'une bonne alimentation? دونك شنو هما واحد 3 القواعد اللي هما من ذهب خاصنا نتبعوهم باش تكون عندنا واحد التغذيه اللي هي جيده ومتوازنه. دونك غادي نبداو بالاقتراح manger des gâteaux, éviter le petit déjeuner, boire des sodas. دونك ها نتوما شوفوا اون فوا تبان لكم مونجي دي غاتو يعني ما خاصناش ناكلوا حنا الحلويات. ايفيتي لو بيتي ديجوني بالعكس لو بيتي ديجوني ضروري الانسان يفطر في الصباح. وبواغ دي صودا واش خاصنا حنا نشربوا المناضه وداكشي المشروبات الغازيه؟ اذا الجواب خطا. ايفيتي لي ديسير بروندر طون غوتي. هانتوما قال لكم ايفيتي لي ديسير واش حنا بالعكس حنا راه خاصنا نتناولوا الديسير لي فروي بزاف د الحوايج. بروندر طون غوتي جوست افون لو ديني يعني واش خاصنا ناخذوا الغوتي ديالنا ومباشره ناكلوا من موراها نتعشاو؟ لا هادشي خاصنا نعطيو واحد الوقت ديال الهضم. بواغ بو واش غادي نشربوا حنا الماء قليل؟ دونك الجواب خطا بي. مونجي بوكو دو فيوند نتناولوا بزاف من اللحم خاصكم تعرفوا ان الا الانسان كتر بزاف من اللحم يعني خاصنا نتناولوا واحد الغرامات ما نفوتوهمش في اليوم. الا كثرناهم فهو كيسبب امراض مزمنه ولا قدر الله قدر يسبب امراض اللي خايبه بزاف بحال السرطانات. دونك ايفيتي لي ليغوم بالعكس حنايا خاصنا نحاولوا نكثروا الخضر في الوجبات ديالنا ماشي نحيدوهم بالعكس. غومبلاسي لو باغ لي. بالنسبه للماء راه عمرو ما كيعوضوا شي حاجه. لو فيت رومبلاسي لو باغ لي ولا باي حاجه يعني ما يقدر لا الحليب لا اتاي لا حتى حاجه ما كتعوض لينا لا عصير الليمون لا اي حاجه كاع السوائل ما كيعوضوش لنا الماء. فالماء المكانه ديالو بوحدها واللي هي اساسيه وخاصنا ضروري نشربوا في النهار يعني نكثروا من الماء بالعكس ماشي نقللوا منه. يعني لو فيت انك مثلا تزيد على الماء غير الملح ولا المنسمات ولا السكر ولا لا خاصو يتشرب بوحدو وحتى حاجه ما كاديش تعوضو. دي مونجي دو تو. دونك هذا هو الجواب الصحيح مونجي دو تو يعني خاصني نتناكل من كل شيء. ايفيتي لو غرينوتاج يعني نتجنب تناول الوجبات الخفيفه لي ساندويتش وهداك الشيء. هذه حتى هي لا دوزيام ريغل اللي هي خاصنا نتبعوها القاعده الثانيه. بوار سوفيزامون دو. دونك خاصنا نشربوا الماء الكافي اللي غادي نحتاجوه في النهار ديالنا. دونك على حسب النشاط ديال الانسان وعلى حسب وخصوصا في البرد الانسان كينسى انه يشرب الماء بزاف فخصنا نحاولوا نشربوا الماء حتى في هذا الفصل ديال البرد لانه مهم بزاف.
فوالا دونك هذه هي لا ريبونس سي مونجي دو تو يعني نتناولوا من كل شيء باش يكون عندنا التنوع ديال الاغذيه وبلا ما نحاولوا بلا ما نديروا نكثروا من حاجه وحده او لا نركزوا على حاجه وحده خاص ضروري يكون عندنا التنوع الغذائي وكذلك نحاولوا نتجنبوا الوجبات الخفيفه ونشربوا الماء دونك هادو هما عقلوا عليهم لي 3 ريغل دور دون بون اليمونطاسيون. La question 33 sur combien de kilomètres s'étendent les plages marocaines يعني شحال من كيلومتر كيمتد البحر في المغرب يعني لا كوت ديالو شحال من كيلومتر عندنا دونك واش A 4700 ولا B 3500 دونك هذه هو الجواب الصحيح ولا سي 2000 ولا 3000 دونك عقلوا له 3500 كيلو متر اللي عندنا العدد ديال الكيلومترات اللي كتمتد عليها البحر في المغرب يعني لا كوت ديال المغرب كتمتد على 3500 كيلومتر. Quelle est la superficie du Maroc يعني شحال المساحة ديال المغرب دونك واش هي 630,000 كيلومتر كاري ولا 815,000 كيلومتر كاري ولا 711,000 كيلومتر كاري ولا 600,000 كيلومتر كاري دونك المساحة بالضبط هي 711,000 كيلومتر مربع الا قلبتو عليها غتلقاو 710,800 وشي حاجة مي هي أقرب قياس لها هو 711,000 كيلومتر مربع يعني هذا هو الجواب الصحيح عقلوا عليها. وهذا المساحة بيان سور داخلة فيها الصحراء أوكسيدونتال. ندوزو للسؤال 35 إلا لاحظتوا هاد الأسئلة كلهم عندهم علاقة بالثقافة العامة يعني خاصكم تركزوا على الثقافة العامة اللي كتخص البلاد ديالنا جميع المعلومات اللي هما مهمين خاصنا نعرفوهم شفناهم بحال المساحة الإجمالية ديال المغرب أكبر جبال مهم كاع هاد المعلومات الجهات ها هو في هاد السؤال غادي تعطى لكم combien y a-t-il de régions au Maroc combien y a-t-il de régions au Maroc يعني شحال من جهة عندنا في المغرب واش 36 جهة ب 16 جهة 21 جهة ولا 12 جهة الا حسبتوهم كاينه 12 جهة عقلوا على هذا هو الجواب وغادي نخليهم لكم هما بالضبط اش من جهة عندنا كيف ما كنعرفوا الجهة ديال الدار البيضاء ستات هي هذه كازا ستات عندنا جهة طنجة تطوان الحسيمة جهة لوريونتال جهة فاس مكناس رباط سلاق نيطرة الجهة ديال بني ملال خنيفرة درعا تافيلال مراكش اسفي سوس مسا قلميم واد نون والعيون الساقية الحمراء والجهة ديال الداخلة واد الذهب دونك هذا هو العدد الاجمالي ديال الجهات اللي عندنا في المغرب. يسولوكم مثلا combien y a-t-il de provinces au Maroc يعني شحال من ولاية عندكم في المغرب ويعطيكم اختيارات عقلوا عليها عندكم 75 province في المغرب كاين 75 province. Donc on passe la question 36 دابا وصلنا. Le plus haut sommet du Maroc est واش هو شكون هو عندنا اطول جبل في المغرب جبل بوحلان ولا جبل طبقال جبل عياشي دونك الجواب هو بي جبل طبقال حنا كنا كنعرفوا جبل هاد المعلومه الاغلبيه كلشي عارفه اطول جبل عندنا في المغرب هو جبل طبقال. زو لا كيسيون 37 un centre d'addictologie s'occupe des هاد لو سونتر شنو المعنى ديالو هو المركز ديال اللي كيعالج الادمان داديكتولوجي عقلوا له سوكوب دي بغينا حنا نعرفوا اش باش كيتكلف لينا شنو هما الاشخاص المعنيين باينه من السميه ديالو واش بيرسون ا بوزوان سبيسيفيك يعني الاشخاص ذوي الاحتياجات الخاصه ولا دي باسيون ديبوندون دي برودوي ستوبيفيان يعني المرضى اللي هما اللي كيديروا المخدرات
ولا des personnes âgées ولا des enfants à besoins spécifiques ولا الأطفال اللي عندهم حتى هما الاحتياجات الخاصة ديالهم و des personnes âgées راه هما سي هي زعما الناس المسنين. دونك باينة من سميتها. دونك هاد لو centre d'addictologie s'occupe des personnes dépendant des produits stupéfiants. Quelle est la plus longue rivière du Maroc؟ شنو هو أطول نهر عندنا في المغرب؟ واش مولويا، درعا، أم الربيع ولا سبو؟ دونك اللي معروف هو درعا هو أطول نهر عندنا اللي كيبلغ الطول ديالو تقريبا 1100 كيلومتر. اما الاخرين ما كيفوتوش 500 وشي حاجه. السؤال اللي قبل الاخر quel est l'organe responsable des réflexes dans le corps humain؟ شنو هو العضو اللي هو مسؤول على ردة الفعل اللي كيديرها الجسم ديالنا؟ حنا كيف ما كنعرفوا الا راجعتوا داك الدرس ديال الجهاز العصبي فعندنا جوج الانواع ديال ردود الفعل. كاينه ردة فعل اراديه اللي حنا كنديروها بالاراده ديالنا باينه من سميتها، وردة فعل لا اراديه ما كنديروهاش بالاراده ديالنا. نعطيكم مثال ديال ردة فعل الاراديه. مثلا عندك واحد الكتاب وبغيتي تهزو، دونك غتحرك يديك باش غادي تهزو، فهاديك الحركه اللي كتقوم بها فهي ردة فعل اراديه. يعني الدماغ ديالك كيرسل واحد الميساج، كيرسل واحد الرساله العضو ديالك باش كنهز هذاك الكتاب. نشوفوا ردة الفعل اللا إرادية. مثلا الإنسان اللي كيتعرض لشي خطر، شديتي مثلا شي برا ودقيتي بها صبعك بحال هكا، دقاتك برا دقاتك شوكة، فيدك كتمشي كتهرب ليك على ديك الشوكة اوتوماتيكمون كتهرب، فهي ردة فعل لا إرادية. فملي كيحس ملي كتوصلنا الرسالة ديال الخطر راه كان أذى هنايا في الأصبع ديالك، فالدماغ مباشرة كيرسل واحد الرساله ديال رده فعل لا اراديه. هي منين كتجي يدك كترفع بطريقه غير مباشره وباش كتحمي راسك من الخطر. كنتمنى تكون الامور واضحه. دونك هاد الانواع ديال رده الفعل كيف ما كانت اراديه ولا لا اراديه، فشكون هو العضو اللي هو مسؤول عليهم؟ واش لو سيرفو؟ اكيد لو سيرفو هو الاساسي في رده الفعل. دونك الدماغ. لا مويل épinière دونك لا مويل épinière حتى هي وراه كنا شرنا لها ديجا. لا مويل épinière كنا هضرنا عليها، راه هي اللي كتكون عندكم في النخاع الشوكي في السلسول ديال الظهر، راه كتكون تما بالضبط. وهي الطريق اللي بحال قلتو طريق باش كدوز منها هذوك لي ميساج فاش كتكون عندنا لا كومونيكاسيون، يعني التواصل ما بين الدماغ ولي موسكل والاعضاء اللي كيقوموا بالحركه. فلا مويل ايبينيير بحال هي الطريق منين كدوز منها هذوك لي ميساج. لو بولب غاشيديان ولا لو سورفولي. دونك هذا هو الجواب الصحيح. ها هي الصوره هنايا باينه لكم. دونك هذه هي لا مويل، هاي شفتوها في الظهر كتكون السلسله، هذه هي لا مويل ايبينيير. هاي راه كاتبينها لكم هنا مويل épinière. ندوزو للسؤال الأخير. لو بلو غران باراج دو ماروك اي؟ واش هو باراج ديال حسن دو، بالويدان، الخضراء، الوحدة؟ دونك هو دي الجواب الصحيح باراج الوحدة. عقلوا عليها. اللي نصحكم دابا سالينا للتصحيح، اللي نصحكم ان هاد الاسئله كاملين ديال الثقافه العامه تحاولوا تعاودوهم في شي ورقه، تكتبوا لي كيسيون وتكتبوا لي ريبونس، جوست لا ريبونس الجواب اللي هو صحيح، وحاولوا تحفظوهم هكا. ممكن يتعاود شي سؤال في الثقافه العامه ويبدلوا لكم غير الاختيارات ويبقى الجواب الصحيح راه باين. فهمتوني؟ يعني تقدروا هذوك الاجوبه الاختياريه يتبدلوا والجواب الصحيح دائما راه ما كيتبدلش، كيبقى هو نفسه. يعني حاولوا تركزوا عليهم هاد الاسئله كاملين ديال الثقافه العامه. كذلك بالنسبه للاسئله اللي كتخص الصحه العامه ديال الانسان والدروس اللي شفتوهم ممكن كيكونوا في قريتوهم في علوم الحياه والارض اللي خاصين الانسان بيان سور، هادوك حاولوا تراجعوهم وتفهموهم باش هكا الا بدلوا لكم السؤال باي طريقه فباذن الله ان شاء الله تعرفوا تجاوبوا عليهم. وكنتهي الفيديو ديالنا هنايا. لا عندكم شي سؤال ما تنساوش خليوه ليا في كومونتير، وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح والله ييسر لكم.